السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. هل الإسلام دين سلام؟ نعم، هناك مناظرات كثيرة على هذا العنوان بالضبط، هل الإسلام دين سلام أم لا؟ إذا قمنا ببحث صغير دعونا نرى يا إخواني المغاربة المسيحيين أو المسلمين أو اليهوديين أو البوذيين أو أي ديانة عندك أو لا ديانة عندك، سوف لنبحث عن هذا بالدلائل وليس فقط بماذا تؤمن. إذا كنت تؤمن بأنه ليس دين سلام فعليك أن تؤتينا بدليل وليس فقط إيمانا، يعني بما يقوله الناس. إذا قال شخص أو قام بشيء فأنت تصدقه على حسب ما يفعله. سوف نقوم ببحث باللغة الإنجليزية. هناك عدة مواضيع ومناظرات حول هذا الموضوع بالضبط. هناك من يقول Islam is religion of peace، يعني الإسلام هو دين سلام. Islam is religion of peace، يعني مناظرة حول هذا. Islam is religion of peace. Islam is not religion of peace. Islam is a religion of peace. يعني هناك مناظرات. هناك من يقول نعم، هناك من يقول Islam religion of peace or war، يعني ما بين الحرب أو السلام. يعني هناك مناظرات عديدة جدا. نظريات علمية، نظريات حول الجاذبية، نظريات حول التطور، هناك نظريات حول بداية الكون، نظريات كثيرة. يعني هناك من يختلف الرأي، هناك من لا يختلف، على حسب الدلائل والبراهين، على حسب ما يؤمن به الناس وعلى حسب ما عند الناس من دلائل. يعني ما يريد أن يؤمن به الناس فليؤمن، ومن يريد أن يبحث بالدلائل فليقوم بذلك أحسن. طبعا الأخ رشيد أو البرودر رشيد يطلق على نفسه هذا الاسم، سوف نرد على هذا العنوان. طبيعة الحال هو طرح سؤال يجب أن نجيب بطريقتنا، طبعا لا يجب أن نتبع طريقته في الإجابة، كل عنده طريقته في الإجابة خاصة به. طبعا سوف نذهب في سيرش نبحث. هذه المرأة طبعا مشهورة جدا، كانت تدعي بأن الإسلام ليس ديانة السلام بلا بلا بلا. يعني قديمة جدا، يعني 4 أعوام. هناك من أجاب عليها هؤلاء 2 مسلمان، هذا شخص ملحد وهي شخصية ملحدة أصلا، يعني لم تؤمن بشيء. يعني ما الذي تركها تترك الإسلام؟ لأنها تقول بأن أبواها لم يكن يعاملانها بطريقة جيدة وإلى آخره، كانوا يعاملونها بسوء. خلاصة القول أن والدها لم يحسنا تربيتها بطريقة جيدة، كانوا يرغمونها على الإسلام وبلا بلا بلا. وهذا طبعا في جميع الدول. هناك دول ترغم أبنائها على المسيحية أيضا. في أمريكا هناك ديانة، يعني الكثير من الديانات ترغمون أبنائهم على التتبع. يعني إذا ذهبنا في لنذهب في بحث. طبعا إذا نظرنا إلى المسيحية ذهبنا لكي نبحث أيضا على يوتيوب، سوف نرى هنا مثال في الغرب: Christianity forced me annoying Christian. المسيحية أرغمت annoying Christian، مسيحيين يعني مزعجين. What are Christians so hateful؟ لماذا المسيحيين يعني كريهين وjudgmental، يعني يحكمون على الناس بطريقة سيئة؟ لماذا كرهوا المسيحية؟ Christian parents beat their daughter to death for God. مسيحيين أبوان يضربون أبنائهم حتى الموت من أجل الإله، من أجل يسوع المسيح. Are Christian parents worse than atheist parents؟ هل المسيحيين الأبوان المسيحيين يعني worse، يعني سيئين الأبوان ملحدين؟ No longer Christian، لم أعد مسيحي. وإذا ذهبنا أيضا إلى why I left Christianity، لماذا تركت المسيحية؟ إذا ذهبنا إلى الفيديوهات سوف ترى العديد من الأشياء السيئة التي جرت للناس من طرف الأبوان المسيحيان. هذا الشخص ترك المسيحية وذهب إلى هذا الشخص ترك المسيحية وذهب إلى الإسلام. Why I left Christianity. Why I left Christianity become satanic. هذا الشخص انظروا تحول من المسيحية وذهب إلى عبادة الشيطان. ساتانيست، يعني هو لم يرى شيئا جيدا في المسيحية وذهب إلى يعبد الشيطان، يعني الشيطان كان أفضل له من المسيحية. يقولون الإسلام دين سلام، نريد أن نصدقهم. لكي تصدقنا عليك أن تذهب إلى القرآن أولا. لكن قبل أن نصدقهم علينا أن نقوم باختبار بسيط. مؤسس الإسلام ليس سيدنا محمد، مؤسس الإسلام هو الله. الله هو الذي أرسل الرسل، أرسل عيسى، أرسل موسى، أرسل محمد، أرسل الكثير من الأنبياء والرسل على الناس. يعني في كل مرحلة من الزمن أرسل الله رسلا وأنبياء. يقول القرآن: إن الدين عند الله الإسلام وما اختلف الذين أوتوا الكتاب إلا
من بعد ما جاءهم العلم بغيا بينهم ومن يكفر بآيات الله فإن الله سريع الحساب. يعني الدين عند الله هو الإسلام. تعالوا نتأمل سيرة حياة مؤسس الإسلام محمد ابن عبد الله. هل كان رجل سلم وسلام؟ وهل كان يدعو حقا للسلم والسلام؟ إذا ذهبنا إلى البايبل، يعني الكتاب المقدس عندهم، ماذا قال المسيح للناس؟ يعني هذا ليس حديث أو شيء من هذا القبيل، هذا كتاب يؤمنون بأنه من عند الله، يعني كتاب من الإله وليس كتاب يعني كأي من الكتب، يعني كتاب يقولون لهذا الكتاب يعني من عند الله، فكيف لكتاب من الله يدعي هذا الكلام؟ ماتيو 34. ماذا تقول هذه الآية؟ Do not suppose that I have come to bring peace. لا تعتقدوا أنني أتيت من أجل السلام. هذا ما يقوله عيسى، يقوله للناس. Do not suppose that I have come to bring peace. لا تعتقدوا أنني جئت من أجل السلام. لا تعتقدوا أنني جئت من أجل السلام. لا تفترضوا، لا تعتقدوا، كلها كلمات لها نفس المعنى. لا تعتقدوا أنني جئت من أجل السلام. To the earth، إلى الأرض. يعني هو لم يأتي إلى الأرض من أجل أن يجلب لنا السلام. هذا ما يقوله عيسى. To the earth، إلى الأرض. I did not come to bring peace. يقوله مجددا، يعني يحاول أن يقنعنا مجددا. I did not come to bring peace. أنا لم أتي من أجل السلام. But a sword. ولكن بالسيف. ولكن بالسيف. ولكن بالسيف. يعني ماذا يحاول أن يقول لنا؟ يعني كأي شخص يقرأ هذه الكلمة فهي واضحة، يعني واضحة وضوح الشمس. لم يأتي إلى الأرض من أجل السلام، لم يأتي من أجل السلام، ولكن السيف. ولكن بالسيف، يعني هو جاء من أجل المحارب، أجل أن يحارب الناس. هو لم يأتي من أجل السلام، ولكن من أجل السيف، يعني الحرب. السيف يمكن أن تعني الحرب، يمكن أن تعني أي شيء. أخ رشيد، هل سيدنا عيسى إلهك أو ابن الله كما تؤمنون؟ هل أتى من أجل السلام؟ وإنه يقول أنا لم أتي إلى الأرض من أجل السلام، أنا لم أتي من أجل السلام، لكن السيف. هذا هو الكونتكست، يعني سياق النص. يعني هذه لن تجد مثلها في القرآن. طبعا هنا أيضا في لوقا 19:27 تقول، ماذا تقول هذه الآية من الكتاب؟ يعني كتاب الله عندهم، كتاب الإله. ماذا تقول هذه الآية؟ لنرى إن كانت تدعو إلى السلام حقا أو لا. Those enemies of mine، ولكن أعدائي، هؤلاء الأعداء، يعني الأعداء، enemies of mine، أعدائي. who did not want me to be the king، من لا يريدونني أن أكون ملكا عليهم، over them، bring them، أؤتوهم هنا here، and kill them، and اقتلوهم in front of me، أمامي. هذا الكتاب الذي يدعون من عند الله. ماذا يقول؟ هل هذا كان يعني، هل هو يدعي السلام يا رشيد؟ ماذا يدعي كتابك؟ هل هو يدعي السلام؟ وإن كان يدعي السلام حقا، فلماذا تقول بأن الإسلام ليس دين السلام؟ But those enemies of mine who did not want me to be the king over them, bring them here and kill them in front of me. ائتوهم إلي واقتلوهم أمامي، لأنهم لا يريدونني أن أكون ملكا عليهم. يعني انظر إلى إلهك يا أخي. عجيب، والله عجيب. كيف لك أن تكون بهذه الثقة وتتكلم عن ديانات الآخرين، وديانتك كلها عنف، كلها قتال في قتال؟ ومن يعترض عيسى يجب قتله، ومن يعترض إلهك يجب قتله، لأنه لم يريدون أن يكون عندهم إله أو كينج، يعني ملك. لأنه طبعا كان يريد أن يكون ملكا، ولكن هناك بعض الأعداء لا يريدون أن يكون ملكا، وبالتالي هذا ما يقوله الكتاب. طبعا هذه أقوال عيسى. من يريد أن يتفقدها فليبحث عن لوقا 19:27، فليبحث أيضا. يعني قال للمدينة بدأ الغزو، خصوصا منذ السنة الثانية للهجرة. خلال 10 سنوات الأخيرة من عمره قام ب27 غزوة، 56 سرية، يعني 83
عملية حربية، وبعملية حسابية بسيطة يظهر أنه قام بعملية حربية كل شهر ونصف. يقول الكتاب كتاب الله: فكل كلمة هنا يؤمنون بأنها من عند الله، وأنها إذا سألتهم طبعا هل تؤمن بأي كلمة في الكتاب من عند الله، سيقول لك نعم، أؤمن بجميع أن الكلمات هناك من عند الله، حتى وإن كانت متناقضة، حتى لو كانت بها أخطاء، فهو سيقول لك نعم إنها من عند الله، من عند إلهي. ماذا تقول هوسيا 13:16؟ تقول: The people of Samaria، أناس سامرايا must bear their guilt، يعني سوف يجازون على أفعالهم. كيف سيجازون على أفعالهم؟ كيف سيعاقبهم هذا الإله، هذا الشخص برودر رشيد؟ يقول سوف يعاقبهم لأنهم you have really rebelled against their Lord، لأنهم يعني خالفوا الإله، اعترضوا إلى they will fall by sword، سوف يسقطون بماذا؟ بالسيف، سوف يسقطون بالسيف لأنهم عارضوا الله، عارضون إلهه. هل هذا دين سلام؟ ثم نتبع: The little ones will be dashed to the ground، يعني هؤلاء سامورايا people، يعني أناس سامورايا، صغارهم their little ones، صغارهم will be dashed to the ground، سوف يحطمون في الأرض. صغارهم يعني أطفالهم سوف يحطمون، سوف يعني يقتلون. Their pregnant women raped open، ونساءهم الحاملات اغتصابهم مفتوح. يعني كيف الكتاب المقدس أن يفتح للجنود من عند الله، يعني هؤلاء الجنود الذين أرسلوا لكي يقتلوا الناس by sword، يقتلون بالسيف، ويذبحون أطفالهم، ويحطمون أطفالهم الصغار، ويقومون باغتصاب النساء الحاملات. يعني the rape pregnant woman is open، يعني يحق لهم أن يغتصبوا النساء الحاملات. كيف يا إله أن يسمح بذلك؟ يعني هؤلاء الجنود، حتى تقرأ سياق الكلام يجب أن تبحث طبعا حتى تقرأ سياق الكلام. كيف يعقل لإله أن يرسل جنود حتى يقوم بقتلهم بالسيف، ويقتل ويحطم أبنائهم، ويقوم باغتصاب النساء الحاملات؟ يعني هذا كله يعني سمح له إله، سمح للجنود بالذهاب، سمح لهم بأن يفعلوا هذه الأشياء كلهم. يعني من أرسل هؤلاء الجنود؟ أرسله إلههم طبعا، أرسله لكي يقتلوا الأطفال. طبعا هذه أشياء يعني إذا سألت عنها سوف تجد البايبل سمح بقتل الأطفال. سوف إذا ذهبت إلى يوتيوب killing child justified by Bible، يعني الأطفال يسمح بقتلهم من طرف آبائهم. الكتاب بهذا يدعوهم إلى قتل آبائهم، يعني parents can kill their children. yes، يعني هل البايبل يسمح يقول بأن الآباء يجب قتل أبنائهم؟ لا أخير، هناك الكثير والكثير عن هذه الأشياء. يعني البايبل يدعو إلى قتل الأطفال الصغار، يدعو إلى قتل الأطفال الصغار، وهذه واحدة من بينهم. يعني الصغار يجب they should to the ground، they will be killed كعقاب. سوف يرسل هذا الإله army، يعني جنود. ماذا سيفعل لهم هذا الجنود؟ سوف يقتلون their little one they should to dead، سوف يحطم الأطفال الصغار من قبل هؤلاء الجنود في الأرض. ثم ماذا أيضا؟ ماذا سيفعل هذا الجنود؟ سوف يقومون باغتصاب النساء الحوامل by sword، بالسلاح. يعني بل يا إما أن يموتوا يا إما أن يتم اغتصابهم. هل المسيحية دين سلام حقا كما يدعي رشيد برودر؟ هل هذا ما تدعو الناس إلى ديانة؟ لماذا لا يقرأ علينا هذه الآيات؟ لماذا يذهب إلى ديانة أخرى ويقوم بالتحليل الخاص به، ولا يقوم بتحليل مثل هذه الآيات؟ ألم يقرأها؟ ألم يكن يعني على دراية بها؟ فأنت الآن على دراية بها. نعم، الديانة الخاصة بك ليس ديانة سلام. طبعا هذا كل شيء، وسوف أقوم بالرد على مثل هذه الخزعبلات التي يأتون بها المسيحيين. يجب تغيير هذا العنوان إلى هل المسيحية دين السلام عوضا عن الإسلام دين السلام. نعم يا أخي برودر رشيد، لقد قمت بتغيير العنوان لك حتى أساعدك.
على البحث. العنوان الخاصة بك الآن في العنوان هو المسيحية هذه مسألة، لأنه يجب عليك حقا أن تقوم بقراءة الكتاب الخاص بك، لأنك لست على علم بدير أو دراية به حقا، فأنت تقرأ يعني الأشياء الجيدة ولا تقرأ الأشياء السيئة في كتابك. هذا كلها من عند الله، كلها تم يعني سماح بها من قبل إله. أرجو أن تبحث أكثر في دي. والسلام عليكم. أتمنى أن يكون الفيديو قصير عليكم. لقد كان ممتع حقا أن أجيب هذا الشخص برودر رشيد، وأتمنى أن يطلع على كتابه كثيرا، فأنا أجد أنه يعني غير منصف في بحثه. والسلام عليكم. Peace be with you.